السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم إخوتي الأعزاء في قناتكم الصغيرة هذه قناة الحقيقة الصادقة، ومع برنامجكم المعتاد مجربات من الطب البديل. هذا محبكم الباحث في الأعشاب وخبير الطب البديل أبو الأمين من المملكة الأردنية الهاشمية. مجربتنا لهذه الحلقة من سلسلة حلقاتنا المتكررة أسبوعيا علاج الالتهاب الرئوي الحاد، علاج القصبات الهوائية، التهاب القصبات الهوائية، علاج السعال المزمن، علاج السعال الديكي، كل ما يتعلق بشيء اسمه قحة أو سعلة هذه الوصفة، كل ما يتعلق بشيء اسمه التهاب رئوي، تليف رئوي هذه هي الوصفة، لكل شيء يتعلق بنزلات الشعب الهوائية هذه هي الوصفة، والطريقة راح تكون أمامكم مباشرة إن شاء الله. الطريقة أحببت أني أحضرها مباشرة أمامكم، يا ريت مثل ما تعودنا من إخواننا متابعينا في هذه القناة إنه نجيب ورقة وقلم ونسجل مع بعض مكونات هذه الوصفة ونبتدئ بها خطوة بخطوة. خليك في الفيديو مهم جدا، ونحتسب فيه ومن نقل لنا هذه الوصفة الأجر عند الله سبحانه وتعالى. أولا بلزمنا نجيب القطين أو التين المجفف مثل ما انتم شايفين، يعني هذه تقريبا نصف كيلو من القطين، نص كيلو من القطين أو التين المجفف. بلزمنا شيء يسمى المليسة، هذه هي المليسة، هذه تقريبا ربع كيلو، احنا راح نستخدم تقريبا الكمية كاملة أو نصف هذه الكمية. بلزمنا أيضا إخواني الكرام شيء يسمى البان الذكر، مثل ما انتم شايفين نص سوقية من البان الذكر، لكن احنا ما راح نستخدمها كاملة، راح نستخدم منها بمقدار قدر اليد أو قليل جدا من البان الذكر، وهذه هي، وتابعوا معنا الطريقة بعون الله سبحانه وتعالى. طبعا إخواني الكرام مثل ما قلنا عندنا نص كيلو من القطين أو التين المجفف، هذه بلزمنا عليها إخواني الكرام بعد كل هذه المكونات بلزمنا 3 لتر ماء على النصف كيلو، هذه 3 لتر ماء. فإحنا شو بنعمل؟ أول خطوة إخواني الكرام، الماء راح تكون عندنا هون على الطبخ لحد ما تغلى. نأتي بالقطين بالطريقة هذه، بسم الله الرحمن الرحيم. هذا القطين بدنا نفرمه فرمة ناعمة أو نقطعه إلى 4، يفضل انه نقطعه الى 4 اخواني الكرام. فهذه ان شاء الله راح اقطعه امامكم. طبعا اخواني الكرام هذه ايضا لانها تحتوي على القطين مفيدة جدا للعظام والمفاصل، هذه ان شاء الله عدا عن كل اللي ذكرناه هذه مفيدة للعظام والمفاصل. فاحنا بنيجي بحول الله مثل ما انتم شايفين بنقطعها ل4 او نصاص، هذه اللي هي القطين، وبنترك الماء لحد ما يقارب على الغليان. اهم اشي نترك الماء الى حد ما يقارب على الغليان بعون الله سبحانه وتعالى. في عنا علبة مثل هذه، انا بفضل انه نضع العلبة نضع فيها القطين او التين المجفف اللي استخدمناه بالطريقة هذه. بعد ما نقطعه بنحطه بالعلبة الى ان تغلي الماء عنا ان شاء الله ونستطيع استخدامها. خلينا نقطعها يا اخواني بالطريقة هاي مثل ما انتم شايفين. انا بقطعها نصاص، يعني بطريقة تكون فيها نصاص افضل. طبعا اخواني زاكي جدا القطين هذا او التين المجفف، هذا له فوائد عديدة جدا. فمثلا ممكن تستخدموا وتنقعوا بزيت الزيتون من المساء إلى الصباح، يعني بمقدار 7 حبات من القطين تنقعها في زجاجة مثل هذه فيها زيت زيتون من المساء إلى الصباح. هذه بس تنقعها إن شاء الله بتأخذ منها، بتتناول القطين
واشرب من الزيت اللي انت نقعت فيه، وشوف المفاصل كيف بتصير، وادهن من الزيت. كررها هذه، يعني هذه لو كررتها اسبوعيا 3 مرات بالاسبوع ممتازة جدا للمفاصل واللي بيشكوا من الركب. فهذه اللي بيشكوا من الركب اخواني يستخدموه، القطين او التين المجفف، هذا ممتاز جدا للي عندهم مشاكل في الركب، اللي عندهم مشاكل في الظهر، بيشكي من الديسك ومش حاب يتكلف تكاليف إضافية. بالفيديوهات اللي طرحناها عن علاج الديسك يستخدم هذه الوصفة، يعني حتى لو على البركة بدك تساويها، وأخذت بهذا المقدار هكذا وعبيته زيت زيتون ونقعته من المساء للصبح، وبعدين تناولت من هذا اليقطين القطين او التين المجفف، ممتاز جدا. شوف المفاصل والركب عندك كيف بتصير حديد بعون الله سبحانه وتعالى، ويعالج نقص فيتامين د. فاحنا الان اهم شيء انه نقطعها بشكل رباع، بحيث انه يوم ما تطبخ الماء، يوم ما نغليها مع المي، لانه بحاجة الى غلي جيد في الماء، يعني هذه رح نغليها بما لا يقل عن 2 ساعتين غلي في الماء، لانه لازم هذه الكمية اللي احنا وضعناها اللي هي 3 لتر على الاقل رح تصفي لتر الى لتر ونص، يعني نص الكمية رح تتبخر من الماء. لكن مع الطبخ هذا اللي احنا بنساويه رح تاخذ كل الفوائد المرجوة من القطين. طيب نجيب علبة ثانية. هاي يعني أول علبة امتلت عنا. طبعا هذه العلبة تقريبا نص كيلو الحجم، لكن يوم ما توزنها بتعطيك تقريبا 200-250. فإحنا بنجيب علبة ثانية عشان نكمل الكمية كاملة. وهي زي ما انتم شايفين المي على النار، خليها تغلى براحتها، خليها تسخن وتغلى. طبعا ما راح نظل على الفيديو 3 ساعات وهي بتغلى، لا، احنا بعد الغليان 3 ساعات راح نكمل باقي الخطوات ان شاء الله، وراح نعلمكم باقي الخطوات كيف بتصير بعون الله سبحانه وتعالى. الان صار عندنا يعني المرتبتين هذول، صار عندنا مرتبتين اللي هو نص كيلو من اليقطين. بننتظر لحد ما تغلي المي عشان نتابع معكم ان شاء الله، ونشوف باقي المكونات كيف بدنا نشتغلها بعون الله. الآن إخواني الأعزاء عشان نكون بالصورة، يعني بعد ما إن شاء الله بدأت المي بالغليان، بنضيف التين المجفف اللي قطعناه، بنضيفه بهذا الشكل على الماء. هاي أول واحدة، وهاي ثاني واحدة، بنضيفهم هكذا على الماء. قلنا 3 لتر، بنخليهم يطبخوا لمدة ساعة أو ساعتين، وبعدها ان شاء الله بعد ما يغلى، الان راح نيجي بعد ما يغلى بدنا نجهز البان الذكر بالطريقة هاي. بدنا ناخذ منه شوف، يعني بدنا ناخذ منه البان الذكر بمقدار هكذا، يعني نص الكف. عندنا المدق الناعم بالطريقة هاي، بدنا ندقه بالمدق الناعم، او اذا بتقدر تطحنه، اذا عندك مطحنة ممكن تطحنه، لكن احنا بندقه دقة ناعمة بالطريقة هاي، يعني ما راح ياخذ وقت كثير، وبنخليه منجهزه لحد ما يطبخ على الاقل 1.5 ساعتين، لحد ما يبلش التين المجفف ينهرس، تحسه انهرس داخل الماء. بده من 1.5 إلى 2 ساعة طبخ، ممكن بساعة إذا كان، بس أنا بفضل إنه النار تكون عندك متوسطة، ما تكون حامية كثير النار، خليه يطبخ على راحته لحد ما نجهز البان الذكر بالطريقة هاي. يعني هاي المي بلشت تغلي، بنخليها تغلي عليه، خليها تظل تغلي وتظل تغلي عليه. طبعا الآن البان الذكر مثل ما انتم شايفين بالطريقة هذه، بندقه بحيث يكون بالطريقة هذه، بنطحنه طحنة ناعمة ويكون بالطريقة اللي انتم شايفينها، وبنخليها جاهزة لحد ما يطبخ مظبوط، لحد ما المي تطبخ مظبوط على التين ان شاء الله. الان بس تطبخ مظبوط راح نعطيكم ونكمل، لانه لسه في عنا المليسة راح تكون اخر مرحلة عنا في العمل.
اخر مرحلة في العمل راح تكون المليسة بعون الله. خلاص انتهينا من دقها، خلصنا. بظل عندنا المليسة رح ناخذ منها بمقدار كفين ونفركها بايدنا ونسقطها في اخر مرحلة من مراحل عمل هذه الخلطة. وهذه الخلطة ممتازة جدا ومفيدة جدا. بنعاود نذكركم انه هذه مفيدة للي عنده سعال مزمن، التهاب القصبات الهوائية، الالتهاب الرئوي. بالرغم انه ذكرنا وصفات بالبصل الاحمر، يا ريت ترجعوا لها في القناه ان شاء الله. الله بوفقني وبتذكر وما انسى احط لكم في شاشه النهايه وفي صندوق الوصف من الاسفل علاج التهاب الرئوي بطريقه اخرى. لكن هذه ان شاء الله من المجربات، وكل ما نذكره في هذه القناه من المجربات من الطب البديل. الآن إخواني الكرام الماء بغلي غلوة بسيطة مع التين عشان نستفيد من كل مكونات لبان الذكر. هذا لبان الذكر اللي احنا أخذناه، الكمية هذه مثل ما هي منوقعها مع الماء عشان تغلي مع التين المجفف. الكمية هذه كافية جدا عشان نشتغل خلطتنا بعون الله. بنضيفها مثل ما هي على التين المجفف وبنتركها الآن لمدة ساعة إلى ساعة ونص وربما ساعتين لحد ما يذوب التين وينهرس نهائيا. طبعا راح تتبخر كمية من الماء، أعلم ذلك جيدا. عشان هيك قلنا 3 لتر. اللي بده يشتغل كمية كيلو من التين بده 6 لتر ماء، ف3 لتر ماء راح يتبخر على الأقل نص لتر إلى لتر ونص. بظل معنا بعد التصفاي لتر من هذا العلاج الفعال بعون الله سبحانه وتعالى. بنتركهم الآن، بنغطي عليهم بالطريقة هذه، بنغطي عليهم وبنتركهم لمدة ساعة ونص إلى ساعتين على حسب ما نشوف إنه التين انهرس بطريقة كاملة. بعدين بنيجي للمليسة آخر مرحلة بعون الله. ننتظر بعد ال3 ساعات إن شاء الله راح نشوف كيف صار مع الخلطة. الآن إخواني الأعزاء بعد ما تركناه لمدة تقريبا 3 ساعات وهو يغلي، نشوف الخطوة اللي بعدها ونشوف كيف وضع الخليط عندنا الآن، وراح نصور لكم إياه تشوفوا كيف وضع الخليط، ونشوف الخطوة اللي بعدها ماذا سنفعل إن شاء الله. طبعا إخواني الآن هيك وضع الخليط مثل ما أنتم شايفين وهو يغلي لمدة 3 ساعات بالطريقة هذه. أصبح عندنا الوضع العام. الآن ماذا نفعل؟ الآن إخواني الكرام نيجي بالمليسة. هذه المليسة مثل ما أنتم شايفين بدنا نحط فيها بمقدار كف اليد فقط، ونخليها تغلي مع الخليط لمدة 5 دقائق إلى 10 دقائق مش أكثر. وبعدين بنطفئ على الخليط وبنصفيه. بنشوف كيف طريقة تصفيته الآن. هذا عنا المليسة هاي إخواني الكرام مثل ما أنتم شايفين. أنا راح أخذ منها بمقدار الكف هكذا، يعني راح أخذ كف أو كفين من المليسة وراح أضعها على الخليط. طبعا بعد ما أفركها فركا جيدا بين الإيدين، بين راحة الإيدين راح أفركها بشكل جيد وأضعها على الخليط بالطريقة هذه. يعني راح أخذ مقدار كف 2 فقط مش أكثر وأضعها على الخليط بعون الله بعد ما أفركها. نحرك الخليط الآن، بنحرك الخليط. يعني بحاجة إلى قليل من المليسة، يعني ممكن أضع عليها مقدار يعني كف آخر مثل هيك، وبفركها جيدا. بفركها بشكل جيد وبنضعها على الخليط، وبنضعها على الخليط بالطريقة هذه، وبنحركها بنقلبها شوي على النار، وبنخليها بمقدار 10 دقائق ربع ساعة، وبعدين إن شاء الله بنصفيها. طبعا مثل ما أنت بتعمل المعقود أو التطلي، شفت كيف أنت بتعمل المعقود أو التطلي وبتخليه يظل يغلي على النار، نفس الشيء بالطريقة هذه بتخليه يظل يغلي بالطريقة هذه. حطينا عليه الآن المليسة، البان الذكر حطيناه في الأول وعرفنا الطريقة. بنخليه يغلي لمدة 10 دقائق
10 ربع ساعة فقط، ومن ثم بنطفي الغاز تحته بعد مرور ال3 ساعات من الغلية الأولى. بعدين بنصفيه بواسطة مصفاة، هذه عندنا مصفاة، ويستحسن أنه يكون عندنا قطعة شاش نضع فيه الخليط ونخليه ينقي التنقيط. نخليه ينقي التنقيط، بنضعه بوعاء مثل هكذا، وعاء نضعه بالوعاء بحيث نخليه نصفيه تصفاية جيدة إن شاء الله. هيك بكون إحنا عنا استخلصنا المادة الفعالة اللي بتلزمنا في عملية الاستشفاء بعون الله. بعد ما تبرد، يعني لو مثلا احتصلنا من كل هذا الخليط على 250 ملي، 300 ملي، 500 ملي من الخليط كامل، ممتاز جدا بعون الله. وبناخذ منها، بنشرب منها مثلا الصبح فنجان، الليل فنجان، 3 مرات يوميا مثلا. اشربها على مدار 2 3 وراح تشوف نتائج مبهرة جدا في هذه الخلطة وفي هذا العلاج بعون الله. الآن بعد ما نصفيها إن شاء الله راح نوريكم المنتج النهائي كيف بيصير عنا بعون الله سبحانه وتعالى. طبعا الآن إخواني بدنا نيجي للعملية النهائية اللي هي التصفية وكيف نصفيها. نشوف الخليط كيف صار عنا، نحركه شوي الخليط. صار جيد، يعني انهرس. طبعا نوريكم صورته النهائية، راح يكون بالشكل هذا الخليط، بالشكل هذا راح يكون الخليط. الآن عملية التصفية إن شاء الله سهلة جدا. هاي بعد ما نطفي الغاز عملية التصفية كيف بدنا نصفيه، عشان إن شاء الله نحطه بالزجاجة هذه. راح نحطه بالزجاجة هذه. طبعا بنجيب المغرفة وبنجيب هذا الخليط اللي سويناه وبنصفيه بالطريقة هذه داخل المرتبان أو داخل الزجاجة. يعني تقريبا اللي صفى أقل من لتر، يعني بحدود 500 ملي أو نص لتر اللي صفى معنا، لكن جيدات وممتازات بعون الله. هذول لو أخذنا منهم فنجان على الصباح، وأخذنا بمقدار فنجان صغير فترة الظهر أو العصر، وأخذنا فنجان صغير ليلا، ممتاز جدا. يعني بكفينا لمدة 4-5 أيام إن شاء الله. راح تلاقي تحسن رائع جدا. بالنسبة للسعال المستمر، إذا عندك سعال مستمر هذا راح ينتهي ويتوقف بعون الله سبحانه وتعالى. وأيضا الالتهاب الرئوي المزمن الحاد، جرب هذه الوصفة وهذه الخلطة ونتمنى لك السلامة والشفاء. أيضا التهاب القصبات الهوائية، جرب هذه الخلطة لالتهاب القصبات الهوائية. يعني تقريبا بتعبي معنا هذول 3 لتر ماء بعد 3 ساعات من الغلي بالطريقة اللي شرحنا لكم إياها. بصفي معنا بمقدار نص لتر، ممتازات جدا. بكفنك 4-5 أيام. 4-5 أيام كفيل بعون الله إنه يقضي على جميع أمراض الصدر، جميع الأمراض الصدرية إن شاء الله بنقضي عليها بهذه الخلطة. إخواني الكرام، هذه كانت وصفتنا لهذا اليوم. هذه أصبحت أمامكم جاهزة. هذه وصفتنا اللي حبينا نضيف لكم إياها في برنامجنا المعتاد، مجربات من الطب البديل. إذا أعجبتك الطريقة واستفدت من هذه الوصفة بالتجربة أمام عينيك، فيا ريت لا تنسى الاشتراك في القناة، تفعيل خاصية الجرس حتى يصلك كل ما هو جديد بعون الله سبحانه وتعالى. هذا محبكم ومحدثكم الباحث في الأعشاب وخبير الطب البديل أبو الأمين من المملكة الأردنية الهاشمية. فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.